أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى ما شاء الله ما شاء الله. هل يراكم من أحد ثم بارك الله في صوتك ما شاء الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم
شاء الله. بارك الله في صوتك. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ما شاء الله ما شاء الله. جزاك الله. فإن تولوا فقل حسبي فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العرش العظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا الله. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت الله الله. وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قل هو الله أحد الله الصمد الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله
ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. صدق الله العظيم. جزاكم الله. ما شاء الله.